السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم نسيم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. بالنسبة اليوم غادي وجدت لكم واحد الوصفة زوينة اللي هي مضاد حيوي طبيعي وفعال 100%. يعني احسن من هذوك الدويات لي زونتيبيوتيك ديال الفارماسيان. هذا طبيعي وزوين كيليق الكحبة، كيقوي الجسم. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو، مقادير بساط ومتوفرين. غادي نحتاجو عندي هنايا 3 ديال الكركوبات ديال الثومه، عندي هنايا واحد الحفينه ديال الشريحه غسلتها وقطعتها صغير كيف ما كتشوفوا، عندي كاس ديال الماء وكاس ديال الزيت بلديه. هادو هما العناصر اللي غادي نحتاجو. غادي ناخذ واحد الكاسرونه، غادي ندير فيها الثومه هكاك، غادي نخليها صينه ما غاديش نقطعها. الا بغيتو ديروا حتى اكثر ديروه ماشي مشكل. غادي نزيد الشريحه، وغادي نزيد هاد الكويس ديال الماء وكاس ديال الزيت بلديه. غادي نديرهم فوق من البوطه وغادي نخليهم يطبخوا حتى ما كيبقاش لينا هذاك الماء، حتى كينشف لينا الماء، يعني غادي تبقى غير زويته بوحدها صافي. وغاديك الساعه غادي نطفي عليه. انا درتهم فوق من البوطه، ها هما كيغلاو ليا. بالنسبه للثومه انا هنا درت الثومه الحمراء، من الاحسن نديروا الثومه الحمراء كتكون حسن. كيف ما كتعرفوا هذه الوصفه هذه كيف كنت قلت لكم زوينه، يعني العناصر ديالها راه فيهم الفيتامينات بزاف. كيف كتعرفوا الثومه راه غنيه بالفيتامينات وكتليق النزله ديال البرد وكتقوي لنا المناعه ومطهره ديال الامعاء. بالنسبه للشريحه حتى هي كذلك راه كتحتوي على الفيتامينات بزاف، وعلى راسهم غنيه بالكالسيوم وكتحسن لنا العمليه ديال الهضم وكتحمي من الامراض ديال القلب. بالنسبه لزيت البلديه راكم كتعرفوها، راه تبارك الله زيت البلديه راه حتى هي راه مفيده للجسم، مضاده للاكسده، كتخلص من الامساك، كتليق القرحه والالتهاب ديال المعده. بالنسبه اللي كيعانيو من لي غاز كيليق ليهم زيت البلديه. بالنسبه للمرض ليباتيت سي راه زيت البلديه حتى هي راه زوينه ليهم. هذاك الشيء علاش هاد الوصفه راه قلت لكم راه فعاله 100%، ومضاد حيوي طبيعي وزوين، يعني كيليق للصغار والكبار. غير جربوه غادي يعجبكم، اكيد غادي يعجبكم. المهم انا غادي نخلي هادو غادي يغلاو ليا، كنخليهم هنا يطيبوا بما ما يبقاش لينا هذاك الماء اللي عندي. كيف ما كتشوفوا راه باقي الماء مخلط مع الزيت حتى ينشف ليا من الماء، وغادي نطفي عليها وغادي نتلاقى معكم. صافي ها هي الوصفه ديالي راه وجدات. انا راه خرجت ليا الدوبل ديال هاد الكميه، غير قسمتها على جوج. فاش طفيت عليهم البوطه معكت هذيك الثومه مع الشريحه مع الثوم مزيان، عاد درتهم في داك القريعات اللي عندي باش الواحد كيقدر ياكلها. كتحاولوا تاكلوا الزيت وحتى هاد الشريحه اللي كاينه، يعني كتكال كامله ماشي غير الزيت بوحدها. وكنتمنى هاد الوصفه تعجبكم. كيف كتعرفوا دابا الوقيته ديال البرد يعني كلشي كيتصاب بالزكام الكحبه، جربوا هاد الوصفه اكيد غادي تعجبكم ان شاء الله وغادي تليق بكم. وهادو ياكلوها الصغار والكبار ماشي مشكل، وخا الدراري الصغار يعني هذه مفيده ليهم. وكنتمنى هاد الفكره تعجبكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي اللي هي ام نسيم، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.